السلام عليكم ورحمة الله. الخرز هي قطعة صغيرة تزيينية تأتي بأنواع وأحجام مختلفة، ويمكن استخدامها في زخرفة وتطريز الألبسة والأحذية والحقائب. ففي هذه الحلقة حنشرح لك كل ما هو متعلق بالتعامل بين ماكينة التطريز بالكمبيوتر وبين الخرز، وما هي الأنواع اللي يمكن استخدامها في تصميم الرسومات، وحنقوم تنفيذ فستان جميل جدا باستخدام تقنية التطريز مع أجهزة الخرز المضافة. أنا خالد عبد اللطيف، أحد رواد الأعمال في الصين ومؤسس شركة تايلور لمكاين الخياطة والتطريز. خبرتي في هذا المجال أكثر من 15 سنة. ساهمت في فتح أسواق جديدة للعديد من المستوردين، وتربطني بهم علاقة عمل ممتازة وشراكة في جوانب كثيرة. كما أساهم أيضا مع المصانع في الجانب التطويري لأحدث تكنولوجيا الخياطة والتطريز، وتطوير منتجات جديدة تتوائم مع متطلبات العديد من الأسواق العربية والعالمية. حياكم الله من جديد. إذا كنت أول مرة تتابعنا فهذه سلسلة تعليمية لمصممي الأزياء للاحتراف في مجال التطريز، بداية من تعلم طريقة تصميم المطرزات بالكمبيوتر حتى التعرف على الأدوات والمعدات اللي تحتاجها في تنفيذ مشروعاتك. فإذا كنت مش مشترك في القناة بعد، اضغط على زر الاشتراك وفعل الجرس عشان يوصلك جديدنا أول بأول، وتابعنا على صفحاتنا في مواقع التواصل الاجتماعي لمعرفة كل ما هو جديد في تكنولوجيا ماكينات الخياطة والتطريز. ليس كل أنواع الخرز واللؤلؤة اليدوية يمكن استخدامها مع أجهزة الخرز بالكمبيوتر، فهناك أنواع محددة يمكن لماكينة التطريز الكمبيوتر المضاف لها أجهزة الخرز التعامل معها. فالأحجام والأشكال هي كالتالي. أولا، الخرز المدور هو عبارة عن خرز دائري معروف منذ القدم، ولكن الماكينة يمكن أن تشتغل على المقاسين 2.0 و 2.5. ثانيا، الخرز القصب أو الخرز الأنبوب، فهو عبارة عن قصب أنبوب طويل يمكن للرأس أن يشتغل على مقاس 4.0 ملم. ثالثا، اللؤلؤ المخروم، يمكن للماكينة العمل على اللؤلؤ المخروم مقاس 4.0 ملم. كما تأتي أجهزة الخرز المضافة بعدة أنواع، وهي كالتالي: جهاز الخرز ذات اللون الواحد، جهاز الخرز ذات اللونين، جهاز الخرز ذات الثلاث الألوان. وكما يوجد جهاز خرز حديث جدا هو جهاز الخرز ذات اللونين مدمج معه دبل سكوين. بما أن الخرز يستخدم بشكل كبير مع فساتين السهرات والأفراح، حنقوم اليوم بتصميم تطريز بالخرز لفستان جميل جدا. في يلا بنا إلى مرحلة التصميم. في البداية نقوم باستيراد الصورة المراد التصميم عليها. أثناء تصوير الصورة بالإسكانر قمنا بوضع متر قياس ثم رسم مربع في البرنامج بطول 30 سنتيمتر. إذا تطابق قياس المتر الذي في الصورة مع المربع الذي رسمناه، يعني أن الصورة في منطقة الرسم موضوعة بحجمها الطبيعي. سنبدأ الآن بأول مرحلة، وهي مرحلة تصميم التطريز العادي. هذه المرحلة سنقوم بتسريعها، فإذا فاتتك حلقة التطريز العادي يمكنك مشاهدتها من خلال الرابط الموجود أعلى الفيديو. سنبدأ الآن بمرحلة التصميم للخرز والسكوين واللؤلؤ مع بعض. يتم التعريف بهذه الأنواع من خلال نافذة الإعدادات في صندوق أوامر السكوين في البرنامج. فمن خلال قائمة سكوين كونفيج بنقوم بالتعريف بجميع أنواع السكوين والخرز واللؤلؤ اللي حنستخدمها في هذا التصميم، وهي كالتالي: رمز A يكون للخرز اللون الأول مقاس 2.5 ملم. نحدد خصائصه كالتالي: الحجم سايز 2.5 ملم، فتحة الخرز 0.5 ملم، الارتفاع الهايت يساوي 2.5 ملم، خيار الخرز البيد يساوي ياس، ونحدد له اللون البرتقالي. خلونا نعمل تجربة إرسال خرزة واحدة من نوع A. رمز البي يكون للخرز اللون الثاني مقاس 2.5 ملم. نعرف له بنفس طريقة مواصفات الخرزة من النوع A، ونحدد لونه باللون الأحمر. رمز سي يكون اللؤلؤ المخروم مقاس 4 ملم، السايز يساوي 4 ملم، الارتفاع يساوي 4 ملم، الفتحة يساوي 0.5 ملم، ونحدد له اللون الأزرق. رمز الدي يكون للسكوين مقاس 3 ملم، لونه أخضر غامق ومقاسه 3 ملم. وأخيرا رمز الإي يكون للسكوين مقاس 5 ملم، لونه الكبدي ومقاسه 5 ملم. بعد أن تم تعريف جميع أنواع الخرز والسكوين واللؤلؤ المخروم، يمكننا الآن بالبدء بالرسم لهذه التقنيات. دعونا في البداية كالعادة
نقوم برسم دروينج لنحدد مجال التصميم وأبعاده. نبدأ الآن برسم الورود التي في الأعلى. فأول خطوة نقوم برسم دروينج نحدد أبعادها وزواياها، ثم نقوم بالبدء في رسم السكوين بتحديد نوع السكوين دي اللي هو مقاس 3 ملم. نبدأ في رسم خط سير كل سكوينة تلو الأخرى، ونحدد بدايات ونهايات كل غرزة في الغرزة التي تليها. نقوم الآن باستنساخ الوردة هذه على 5 اتجاهات بمسافة 8 ملم، ثم نقوم بتصميم البدايات والنهايات اللي توصل بين فروع هذه الوردة. الآن وعند تغيير نوع الغرزة المراد إرسالها كالسكوين نوع E أو الخرز A و B أو اللؤلؤ C، نضغط على نوع الخرز أو السكوين أو اللؤلؤ من خلال اختياره في صندوق أوامر السكوين، فنقوم باختيار أحد الرموز التالية A و B و C و D و A التي عرفناها مسبقا. بعد الانتهاء من رسم الوردة بالكامل والتأكد من تسلسل أحداثها ومراجعة بداياتها ونهايتها بشكل احترافي، نقوم بنسخها على المواقع المتفرقة كما هو مبين في الشاشة. الآن نقوم برسم ما تبقى من حدود التصميم من خطوط وغيرها من الأشكال بنفس الطريقة السابقة. ما عليك إلا أن تختار النوع من الأنواع التي تم تعريفها A و B و C و D و E، ونكرر تكنيك الرسم هذا. الآن بعد أن انتهينا من الرسم المتسلسل للجزء الأول، نريد أن نقوم برسم خطي كبرواز لمنطقة التطريز العادي، لكن في هذه الخطوة حنقوم بتغيير أسلوب الرش للخرز والسكوين واللؤلؤ. سنستخدم التكنيك الآلي من خلال صندوق أوامر السكوين. نحدد خيار الرسم Auto Sequin Fill، ونحدد خيار الحجم إلى Manual، والحجم 4.4 ملم، والمسافة بين الغرزة والغرزة 2 ملم. نقوم بتغيير نوع السكوين المرسل إلى Custom، فمن خلال نافذة Multi Sequin Rule أو شريط السكوين المتعدد التي ستظهر لك، حدد طريقة الرش بأن يكون الأول نوع الخرز A والثاني نوع الخرز C، وتكرار الخرز A مرتين، ونحدد بعدها طريقة تعبئة غرزة التطريز. شاهدوا معنا الآن السهولة الكبيرة في رش أكثر من نوع خرز على خط واحد. عند عملية الرش الداخلية للتصميم حددنا النوع الأول خرز نوع C بالكامل، أما النوع الثاني أول وآخر حبة هي السكوين E، أما في الوسط رش تلقائي لنوع الخرز A. نقوم الآن بآخر جزء من الرسم لهذا التصميم، فنقوم بتشكيل الشمس. ففي البداية نقوم برسم دروينج لتحديد الأبعاد التي سنقوم بالعمل عليها. ثم نقوم بالرش الأوتوماتيكي للسكوين دي للخطوط الخارجية. والإي للدوائر الداخلية. بعدها نكرر الكائنات هذه في مواقعها المختلفة. نقوم الآن بعمل التشطيبات الأخيرة للتصميم. بعدها نقوم باستنساخ التصميم لموائمة حجم الماكينة اللي حيشتغل عليه، ونضبط كل البدايات والنهايات. شوفوا الآن التصميم الجميل والمبدع. يا ترى كيف حيكون معنا أثناء مرحلة التنفيذ؟ ماكينتنا لهذا اليوم
هي ماكينة التطريز بالكمبيوتر ماركة تايلور سينسم TL HD 9+1 4+4، أي أن الماكينة تحتوي على 4 رؤوس تطريز عادي ب9 ألوان، مضاف إليها جهاز خرز لونين زائد سكوين. يعتبر هذا الجهاز أحدث جهاز سكوين تم تصميمه حتى يومنا هذا، وتحتوي أيضا على 4 رؤوس تطريز بإبرة واحدة، مضاف إليها جهاز الخرز واللؤلؤ ذات ال3 الألوان على يسار الرأس، وعلى اليمين جهاز سكوين دبل. المسافة بين الرأس والرأس 60 سنتيمتر، وعرض التداخل 90 سنتيمتر، وعرض فريم الواي 100 سنتيمتر، بشاشة لمس بحجم 15 هنش. نظام تزييت أوتوماتيك، نظام التحويل الألوان نظام رقمي، ونظام قص الخيط ستيبنج موتور. نبدأ الآن بشكل الخيوط وتعبئة الخرز كل مقاس في الحوض الخاص به، وتعبئة اللؤلؤ المخروم أيضا في الحوض الخاص به، وبعدها نقوم بتعبئة شرايط السكوين. بهذا نكون جاهزين لتحميل التصميم على جهاز التحكم بوضع الفلاشة على منفذ USB، ثم اختيار التصميم المطلوب. بعدها نقوم بإعداد أبعاد وأحجام واتجاهات التصميم، ثم نقوم بإعداد تلوينة التصميم على الماكينة بتحديد أولا التطريز، ثم نحدد مواقع ورموز عمل أجهزة الخرز واللؤلؤ والترتل بمختلف مقاساتها بما يتناسب مع تسلسل الأحداث أثناء عملية التصميم. نثبت الآن نقطة البداية ثم نقوم بتشغيل الماكينة. تبدأ الماكينة الآن بالرسم على التطريز العادي لتشكيل حدود النكشة كما صممناها في مرحلة التصميم. الآن تقوم الماكينة بالتحويل إلى الرأس ذات الإبرة الواحدة للبدء في رش وتعبئة الخرز واللؤلؤ والسكوين. نلاحظ كيف توزيع الأدوار بين الأجهزة عند إرسال كل حبة خرز أو لؤلؤ أو سكوين إلى تحت عمود الإبرة لتثبيتها على القماش. شاهدوا معنا الآن بعد انتهينا من التنفيذ الجمال في هذا التصميم. خلونا نشوف كيف سيبدو بعد أن يكون جاهز. ختاما، يمكنك الطلب والاستفسار عن ماكينات الخياطة والتطريز بالتواصل مع فريق مبيعات شركة تايلور من خلال الأرقام المدرجة أسفل الشاشة، وكذلك يمكنك شراء برنامج داهو EMCAD لتصميم رسومات التطريز من خلال الرابط الموجود في صندوق الوصف. إذا أعجبكم الفيديو شاركونا بآرائكم واستفساراتكم في التعليقات، بالإضافة إلى متابعة صفحة تايلور في جميع مواقع التواصل الاجتماعي لمعرفة كل ما هو جديد وحديث في تكنولوجيا الخياطة والتطريز. فالحكاية كلها إبرة وخيط، ولنا لقاء آخر في الحلقة القادمة.